البنات، اليوم راح ندير لكم فيديو تاع مشترياتي الاخيرة هذا اليوم. j'espère تكونوا bien وتوحشتوني كيما توحشتكم. l'essentiel راح نبدو دروك. ما تنسوش ديروا لي j'aime، commentaire، publier la vidéo تاعي، وما تنسوش اللي راها جديدة تتفرج la vidéo تاعي، تحت la vidéo كاين subscribe ولا abonner، تضغط في هذاك الزر الاحمر وتزيد تضغط على جرس، بس هكذا اي فيديو جديد نديره يوصلك. bon، راح نبدو من مشترياتي الاخيرة. اليوم كنت برا انا وماما واختي، كنا نشرو، bon ماشي اختي، مرت خويا، mais انا نقولها اختي. كنا نشرو، شريت هاد les bas، تجي genre مثقبه كيما هكذا، les bas culotte، تجي طويلة شابه بزاف، هادي انا نعجبوني. وزدت شريت un deux pièces في ال blanc. désolée على الحس، نجبده لكم تشوفوه. ها هو، شوفوا مرور كيجي داير، يجي genre croisé ولا je sais pas هكا، ويجي منه ما ينحلش، ينحل منه. ها هي قرع، نفتح لكم، نفتحه لكم، ما نجمتش نفتحه بيد وحده. ها هو يفتح منه هكا، ومرة يجي شباب بزاف هكذا، ومعاه هو جاي ensemble مع هذا. انا هذا خلصته 50 mille، ماشي غالي. وشريت les serviettes هادو البنات، يليق تكثروا منهم maximum في زهاجكم. كما تخرجي، وماشي غاليين، يديروا غير 10 mille 15 mille. كما تخرجي تكون عندك 10 mille 15 mille، شري هادو، تحتاجوهم. même اذا كان عندكم des bébés ولا تحتاجوهم، ماشي question تحتاج. انا هادي شريتها 3 pièces ب 15 mille. وشريت هادي تجي فيها 4 pièces، انا جبت زوج نحتاجهم وخليت زوج دسيتهم. انا راح نوريكم كي دايرة. bon، هذه تجي كبيرة بزاف، مش كيما الاخرين، تجي كبيرة. هادو 4 pièces ب 40 mille، شريتهم 40 mille 4 pièces. كما قلت لكم، وحده جبتها وزوج راني رفدتهم، زوج جبتهم وزوج راني رفدتهم، désolée. شريت هذه عصابة تاع الدوش coton، تشرب الماء، ولا تقول نتوما تقولوا عكسه ولا je sais pas كيفاش تقولوا لها. فيها هنايا تاع الدوش، هذه تاع كل يوم. وشريت ال cosmétique، راح نوريكم ال cosmétique اللي شريته. شريت هذا sérum Elise pour les cheveux secs. نوريكم وين راه، ها هي cheveux secs. وشريت shampoing Dessange، هذا شباب بزاف بزاف، ننصحكم به الشيرات. انا غسل به غير هذا pour les cheveux secs desséchés. شريت الشامبوان ولا après-shampoing، ما شريتش الماسك، شريت في بلاصته بديل الزيت. bon شيرات، سيروم هذا شريته 22 mille، وهادو complet جاتني فيهم 200 mille. je pense que هذا 55 mille، 55 mille، وهذا 80، non، هذا يدير 90,000. وشريت déodorant Rexona بال aloe vera، بها بال stick تاعها، ها هي كما قلت لكم بها بال stick تاعها، شابه بزاف Rexona، انا عجبتني. désolée، انا يعجبوني هادو Rexona، Sanex و Nivea. وشريت crème à main بال aloe vera تاني. c'est bon، هادو هما الصوالح اللي شريتهم اليوم. ما عليا غير نقول لكم تبقاو على خير، نتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله. ما تنسوش ديروا abonner و subscribe.